اختيار الوضع المناسب للقيادة يضمن لك الراحة والاستقرار أثناء قيادة السيارة. نظام التعليق المتغير التكييفي هو نظام يتحكم بجهاز التعليق بشكل تلقائي حسب أوضاع مصممة مسبقاً. للتحكم في النظام، الوضع الرياضي يستخدم أثناء تحميل الأمتعة الثقيلة وللقيادة على الطرق الغير ممهدة والطرق الجبلية الملتوية أو الطرق السريعة. الوضع العادي يستخدم في القيادة العادية. وضع الراحة وهو وضع يوفر راحة أكبر أثناء القيادة. عندما يكون نظام الدفع الرباعي على وضع L4 سيتم التحكم بوضع إضعاف الحركة بما يناسب القيادة على الطرق الوعرة. بغض النظر عن مكان مفتاح النظام،